القدس أولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين، عاصمة فلسطين بالنسبة لنا كعرب ومسلمين. ده اللي نعرفه كلنا عن القدس، بس النهاردة هقولك اللي محدش يعرفه كتير عن القدس. اتأكد انك مشترك في القناة عشان توصلك حلقاتنا لحظة نشرها. كانت نشأة القدس عن طريق القبائل الكنعانية العربية اللي هجرت إلى الأرض من شبه الجزيرة العربية، وكانت تسمى أورسالم، واللي منها جت تسمية أورشليم في العهد القديم. وهناك استقر الكنعانيين وحصنوا المدينة تحصين شديد، لأنهم كانوا أهل استقرار وزراعة. وكانت تسمى يبوس نسبة إلى اليبوسيين، إحدى بطون العرب، إلى أن دخلها العبرانيين مع يوشع بن نون، وقدروا يسيطروا على مساحات من الأرض المقدسة. واستمر وجود العبرانيين فترة من الزمن لحد ما بعد عصر النبي سليمان، لما انقسمت مملكة اليهود إلى مملكة يهوذا ومملكة إسرائيل. اليهود بالمملكتين اللي أسسوهم تم تدميرهم على إيد الأشوريين، وبداية عصر السبي البابلي لما الملك نبوخذ نصر أسر كل اليهود في الأرض المقدسة وفضلوا بعيد عن القدس، ونشأت أجيال تانية غير الجيل اللي اتأثر بالكامل. ولأن دوام الحال من المحال، قدر الفرس يهزموا البابليين ويحتلوا القدس ويرجعوا اليهود تاني بعد ما ساعدوهم في هزيمة البابليين، لأنهم كانوا جواسيس لحساب الفرس. وده بعد ما زوجة الملك الفارسي ذات الأصول اليهودية أقنعته بالسماح بعودتهم. وتعاقب الزمن وتقع القدس في إيد الإسكندر الأكبر ومن بعده خلفائه. وكل ده اليهود كانوا واخدين وضع أشبه بالحكم الذاتي. واحتل الرومان القدس من الفرس وقدروا يحصلوا على نفس الامتيازات السابقة، وعاث اليهود فيها بفسادهم وبانحراف عقيدة تام، إلى أن تم الفتح العربي الإسلامي. وتحرم القدس على اليهود كما ورد في العهدة العمرية ألا يسكن بإيلياء أحد من اليهود، وإيلياء كانت مسمى مدينة القدس اللي الرومان أطلقوا عليها. وظلت المدينة تحت الحكم العربي الإسلامي قرون، لحد بداية فصل جديد من ظهور عنصرية دينية قادمة من أوروبا متمثلة في الحملات الصليبية، ووقوعها تحت حكم الصليبيين اللي ادعوا إن مسيحيو الشرق بيتعرضوا لمذابح على إيد المسلمين، ولكنها كانت طبعا أكاذيب. الصليبيين احتلوا القدس بسبب تفرق وضعف العرب وخيانة بعضهم لبعض وتغليب المصلحة الشخصية فوق أي شيء. الصليبيين جعلوا القدس حكرا على المسيحيين الغربيين فقط، وقتلوا المسيحيين الشرقيين واليهود والمسلمين، وارتكبوا مجزرة محفورة في التاريخ من بشاعتها. وعلى مدار قرنين ظلت القدس في إيد المسلمين فترة والصليبيين فترة، إلى أن تم طردهم من الأرض العربية نهائيا على إيد المماليك. وتفضل فكرة زرع كيان غاصب في منتصف العالم الإسلامي متمثلة في السيطرة على القدس قائمة يتبناها قادة الغرب، من الصليبيين لنابليون اللي نادى يهود العالم بالمجيء للقدس، لوعد بلفور وصولا لاغتصاب كامل للأرض من سنة 48 ولحد وقتنا هذا. وبس كده، ده كان موضوع سريع جبتلك فيه تاريخ القدس من أوله. ما تنساش تتأكد انك عامل لايك ومشترك في القناة ومفعل التنبيهات عشان توصلك حلقات تاريخ الأشياء وأصل الحكايات. أشوفكوا الحلقة الجاية.